هل سمعت بفيتامين صاد؟ إنه عبارة عن صوم، صلاة، صدقة، صبر، صلة رحم، صحبة صالحة، صلاة على النبي، وهو من أهم الفيتامينات التي تغذي الأرواح. اسم الدواء: لا تقلق بعد اليوم. مكوناته: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. طريقة استعماله: في جميع الأوقات، وأفضلها وأنت ساجد. مردوده السريع، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. خواصه: يتميز هذا الدواء بخواص مسكنة تبعث في النفس الطمأنينة والراحة، وتطرد الخوف والحزن والقلق والتوتر العصبي، ويدفع عنك سرطان الذنوب وأورام المحرمات وسوء الأخلاق. دواعي الاستعمال: عند إحساسك بالظلم والقهر والغم ومنغصات الحياة ومهازلها. مدة العلاج: مدى الحياة. جزاك الله خيرا ونفع بك. ملاحظة مهمة: لا تترك هذا الدواء في هاتفك، فهو يوزع مجانا ولا يباع. عافاك الله من كل داء.